تومي. خرجنا انا وتومي على الجنينه. قاعدين كذا نتفسح. ازيك يا عمي؟ الله يحييك حبيبي. سحب علي. يلا تومي على البحر. يلا على البحر. نروح البحر. امشي البحر. امشي. تعال لابس انت شايل البحر. امشي يلا البحر. لابس صغير التيشيرت. يلا ايوه. يلا امشي على البحر. يلا امشي. يلا تعال. لا ليش تلف الدور؟ ليه يا خوي؟ حرام عليك. طلعت واشم؟ ايش الوشم هذا؟ طير كمان؟ ربان ايه؟ ابوك اللي رباك يا خوي. بطحة هنا بطحة بليز. مساء الخير على السبت الجميل، وعبد الاله قاعد هنا مبسوط وجو عليل. قاعدين نسبح وهو ما يبغى يسبح لانه بخيل. لا كمل القصيده انت. ايش لا هذا كانت تسبني. لا ما سبك شربك الفارد هذا. يا عيال شوي عشان ما تقول حارمك من شيء. شوف فك هذا. امسك هذا من خيري. امسك. لا حبيبي كيسي هذا من خيري انا اول. هذا فين كيسك اللي هناك؟ خلي خيرك خير الله ان شاء الله. فك. امسك. اضبطك. شو بتجايب لك؟ جيب الكيس. جيب هي اعصر وفت كذا. خلاص روحي لعبيه شويه ورجعيه. طيب ما تخافي من انتوا تخافوا. تعالوا ليه تخافوا؟ يلا خذوه. يلا تعالي خذيه. يلا شيليه تعالي. يلا الصغيره ما تخاف. يلا خلاص روحي. يلا هم قالوا لك ها. يلا ها. هم الكلاب الصغار اللي زي ده، لكن مو اللي بس كذا يمد لسانهم. ايوه هذا. اشوف لا تمد لسانك. دخل لسانك. دخل لسانك. يا شوي دخل لسانه. يلا تعالي خذيه. مو مشاغب. شوفي يلعب معاك. مو مشاغب. تعالي شوف مو مشاغب. تومي يلعب. خليك واقفه. خليك لا تخافي. شوف بعد ما يخلص البحر عشان ما يجيك اي قهر، تعال مضغوط السدة اكله جميل كأنه نهر. يا نهر. يلا نزلنا. ما شاء الله تبارك الله. هنا فوق قسم العوائل في المطعم، وهنا طبعا في غرفة خاصة تقدروا تستخدموها يعني. لا انا عشان محمد وعشان رجوله بالسلامة وكذا وهذا العزيمة. انت ايش دخلك؟ اخوه. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. ايش بقعت قبلي؟ طيب بقعت. هلا والله. لا مو تمه. لا هلا مرحبا. ايش دخلك انت؟ الغداء عشان هذاك. انت مين كلمه يا عمار؟ حياك الله. اقلط ايه هذا؟ مضغوط ابيض اخوي وفي مضغوط احمر. فك الثاني. ما شاء الله تبارك الله. اللهم صل على النبي. هذا طبعا تطلبوا قبلها بساعه، وفي عندهم المضغوط الاحمر وعندهم مضبي وعندهم يعني كل ما تتمناه الانفس. ايوه تفضل يا اخوي. كل تنفع باعلانات مره. اوكي حره. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. قوم انت ايش بك جالس كذا؟ قوم شوف. فكوا ها. قلنا احنا ناكل شويه هنا وناكل شويه مضغوط. اصبر كرشتك طلعت. دقيقة خوي كرشتك قفلت تندة ولا ايه؟ طيب المندي هذا شيل صحي. شيل المضغوط. يلا خوي مندي على كيفك. نقنق. ليش بكم ما حد خلاص. طيب اسمع محمد جي شيلوا سفري يعني اي شيء تقدروا تطلبوا ترى من المطعم. الله يعطيكم العافيه. دحين بحط يعني حساب
الانستغرام يرفعوا الشاشه يشوفوا كل